عالمنا بات تسارعه مخيفا تارة وممتعا ومشوقا تارة أخرى. مدن ذكية، وسائل نقل حديثة، وتطورات مثيرة لسيارات المستقبل. فمركبتنا في المستقبل ستكون ذكية، كهربائية، والأهم ذاتية القيادة. يبدو أن كبريات شركات صناعة الإطارات قررت اللحاق بالركب، وهي عازمة على إعادة اختراع العجلة وتطبيق هذا المثل بحذافيره. شركة جودير الشهيرة في صناعة إطارات السيارات مثلا أعلنت عن رؤيتها لإطارات السيارات ذاتية القيادة في المستقبل من خلال نموذج لإطار إيجل 360، والذي يتمتع بقدرة كبيرة على المناورة عبر الدوران والالتفاف 360 درجة كاملة، ما يمكنه أيضا من حل مشكلات ركن السيارات في المستقبل. يعتمد إيجل 360 على تقنيات الرفع المغناطيسي في عمله لتأمين الاتصال مع جسم السيارة، إذ يتم تعليق الإطارات في المركبات بواسطة حقول مغناطيسية على غرار القطارات المعلقة، ما يسهم في خفض الضجيج وتوفير مزيد من الراحة للركاب. أما شركة ميشلان الفرنسية فتعتقد أن الإطارات التقليدية المملوءة بالهواء لا مكان لها في المستقبل، إذ قامت بتطوير عدة نماذج استبدلت فيها الهواء بتقنيات ومواد مبتكرة وظيفتها تتعدى مجرد السير والكبح، فهي قادرة على امتصاص الصدمات والسير بثبات في وضعية الحركة غير المستوية. ميشلان كشفت النقاب أيضا عن إطارات مستقبلية تعتمد على تقنية الطباعة ثلاثية الأبعاد، والتي يمكن تطويعها حسب ظروف القيادة، أي أنه سيكون بوسع السائق طباعة إطار خاص قبل القيادة على الثلوج. كل ما عليه فعله هو التوجه إلى مركز الخدمات، حيث تنتظره 4 طابعات ثلاثية الأبعاد مهمتها طباعة إطارات تناسب طبيعة الرحلة التي ستقوم بها السيارة. وقد أطلقت ميشلان على هذا النوع من الإطارات الذكية اسم فيزيون، لأنها ستكون قادرة على تزويد السائق بمعلومات مفصلة عن حالة الطريق، ناهيك عن أن الإطارات لا تتلف لأنها مصنوعة من مواد عضوية تحاكي في طريقة عملها عملية النمو الطبيعي لبعض الكائنات الحية كالشعب المرجانية على سبيل المثال. ميشلان قامت بالفعل بطرح إطارات مفرغة من الهواء في بعض الأسواق مخصصة لجزازات الأعشاب وعربات المشاريع الإنشائية. شركة هانكوك الكورية الجنوبية هي الأخرى لها رؤيتها الخاصة، إذ قامت بإطلاق مسابقة عالمية في تصميم إطارات المستقبل ركزت فيها على الكفاءة في إنتاج الإطارات واستمراريتها والتخلص البيئي الآمن منها. داكار التصميم الفائز بالمركز الأول يتكون من قطعة واحدة من المطاط على شكل كتل سداسية متشابكة. يضغط المطاط أثناء الدوران والسير بسرعة على بعضه البعض بإحكام، ما يولد مقاومة إضافية أثناء السير، وفي حال تعرض أحد أجزاء الإطار للثقب يتم استبدال هذا الجزء فقط وليس كامل الإطار. باص التنفيس الفائز بالمركز الثاني تصميم يتميز بشفرات مطاطية أفقية تقلل من إمكانية الانزلاق أثناء السير على الأراضي الرطبة. تقوم الفكرة الأساسية للإطار بسحب الهواء للداخل عند دوران العجلات بعمل يشبه عمل توربينات الهواء، مما يعطي الإطارات فعالية أكبر. أما تصميم مفهوم الشتاء والحاصل على المركز الثالث فهو لا يختلف كثيرا عن داكار، فهو يتكون من أقسام منفصلة بشكل عمودي وتكمن قوته في ملائمته للطرقات المغطاة بالثلوج. وتعمل هانكوك على تطوير 5 مفاهيم وتصاميم جديدة من الأفكار الفائزة العام الماضي لتواكب كما تقول المدن الذكية في المستقبل، منها فليسكوب، وهو عبارة عن إطار صمم لامتصاص الصدمات وتخطي العقبات والسير بحرية داخل المدن. صمم فليسكوب بشكل ثوري يمكنه أيضا من صعود الأدراج أو الطرقات غير المستوية بفضل أجزائه المنقسمة. وللمدن الكبرى التي تزداد ازدحاما يوما بعد يوم تعمل هانكوك على تطوير مفهوم خاص لإطارات سيارات الشرطة تكون مرنة ورشيقة وتقوم على مبدأ الانزلاق إلى الخارج، وتمتلك القدرة على المناورة بشكل رائع حتى في أكثر المنعطفات خطورة. فهل ستوصلنا يا ترى هذه الشركات قريبا إلى إطارات أكثر ذكاء وبالتالي مركبات من نوع آخر؟